شوف سنية شوف. Il y en a plein de bars comme ça à Kerkina. La canne à pêche. خويا علوش العيد، ها هو علوش العيد، ها هو علوش العيد، ها. شو هاك الملكة، شو هاك الملكة. رجعت نحكي بالعربي، c'est bon توا c'est bon. تحية لصديقي محمد. صباح الذهب، يقول لي صباح الذهب. Voilà. Donc هذه كعبة سفاف، سفاف معناها كعبة وراثة جويدة. هذه نقولوا لها وراثة، بالطليان اسمها orata، بالفرنسي اسمها dorade، بال anglais في بالي cyprine اسمها. هيدا جملة. في تونس العاصمة يقول لك ورقة، تو هذه ورقة، هذه ورقة يا صاحبي، هذه ورقة. crevettes، couteau، شوابي، ورات. هذه الطفلة بتاعي. كل الذيلة يا ولدي، إن في أكل الرأس لمضيعة للوقت. هذه الجبة نقولوا لها، الجبة نتاع شوابي. هاك الخرجة على اليمين هذيك كيما نابل، علاش قلت لكم أنا ماشي لنابل؟ يا سيدي شوف هالركنية، شوف هالركنية، شوف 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 شوف. والهدف الأول، والهدف الأول، والهدف الأول عن طريق دوس سانتوس سيلفا، ولا شو اسمه الآخر هو فرجاني ساسي. Donc اليوم le 6 جوان 2025، اليوم عيد الأضحى، إن شاء الله عيدكم مبروك الناس الكل. لكن أنا قررت اليوم نمشي نصطاد باش نعدي نهار وحدي في الجزيرة نتاع العادة، باش نمشي نصطاد، الواحد يركح مخه شوية خير. إن شاء الله تكون رحلة ممتعة، إن شاء الله الحصيلة تكون باهية. Donc هكاك تنطلق رحلة صيد l'orata من جزيرة قرقنة. Donc الرحلة راهي ماهيش سهلة حتى شوية. هاني توا هذه بلاصة غارقة باش نتعداها. شوف شو عندي، هذاك الطعم، sachet الطعم، هذاك السروال حطيته غادي، هذه ال canne à pêche، وعندي sac à dos في ظهري باش نتعدى من هنا. باش نتبل توا، باش نتبل. هاكا تبليت، bon ما تبليتش برشا لاباس. هو فكرون داعش، معلش يظهر ولا الدنيا شمس. أو كعبة حوت قفزت، كعبة كرشو. Donc وصلت لهنا، أنا لازمني نتعدى شوية البحر هذايا، ثم 200 متر وال profondeur متر ونص maximum. Donc لازمني نوصل للشيرة الأخرى، الجانب الآخر من الجزيرة. Donc تعبت ولا 200 متر في البحر وتيار تعب ولا تعبت. Surtout توا المالية، توا الماء مالي والتيار قوي ولا تعبت على الاخر. C'est bon توا وصلت. Donc الجزيرة هذه فيها شوية نخل، فيها برشا شوك، برشا حجر وحلفة، ما فيهاش برشا نباتات، الأكثرية نخل وحلفة كهو. Donc هذا شاطئ رملي، شاطئ مزيان كله رمل. Voici la barque. Il y en a plein de barques comme ça à Kerkina. Plein de barques comme ça. Bon, je continue ma route. Normalement, dans 10-15 minutes, j'arrive au spot. Mon spot préféré. Voilà. Voilà. Voilà la canne à pêche. La canne à pêche. باهي c'est bon توا وصلت لل spot préféré نتاعي باش نحضر ال canne à pêche والصنار والطعم ونبدا نرمي، وان شاء الله ربي يرزق وتكون الحصيله باهيه. Donc اول رميه هاك تشوف تبارك الله كعبه وراثه عالميه، علوش العيد هذا من الجزيره تبارك الله، خشينه خشينه خشينه. اول رميه الحمد لله الحمد لله. هذه 800 جرام موجودين تصور. هاوكي ها اكبر من الساقي ها كيما تشوف. الحمد لله. ان شاء الله هذا نصور ال record نتاعي، هذا ال record نتاعي، اكبر كعبه هذه طلعتها، نصور 8 هاوكي ها تفركت. الحمد لله. خويا علوش العيد، ها علوش العيد، ها علوش العيد، ها شو هاك الملكة، شو هاك الملكة. رجعت نحكي بالعربي c'est bon توا سايك. شو تبارك الله، شو تبارك الله، شو محلاها، شو محلاها، شو هذه 700 800 جرام بالمرتاح. Record نتاعي هاك. شو سناها، شو هاو علوش العيد، هاو علوش العيد، هاو علوش العيد تبارك الله. Donc un petit poisson, je le rends en mer, hein, direct. Voilà. Au revoir. Encore un petit poisson, donc je le rends en mer. Ah bah c'est fait, يعني ما تعملش حتى 100 جرام، donc je le rends en mer, voilà. زايد 80 جرام، هذه 70 جرام max. باهي طلعت كعبة سبارس خشينة راهي باهي، donc تو نخليها نشويها هذه. على قرية تو سبارس مش قوي برشا، خلينا نشويها. سبارس ذهب، سبارس ذهب. تحية لصديقي محمد. سبارس ذهب، يقول لي سبارس ذهب. هاو شديت كعب أخرى، اش خشينا برشا، ما حبيت نصورها وانا نطلع فيها. تعرفش مانيش باش نجبد المولانية، باش نجبد بيدي. انا هذه متوسطة، ماهيش خشينة برشا، ماهيش جويدة، مش خليها خاطر باش نعمل المشوي نتاعي. Donc هذه كعب أخرى، donc ماهيش خشينة الحقيقة، جويدة، mais مش خليها باش نحرر مشوتي. عندي 3 كعبات، 3 كعبات وكعبة سبارس وكعبة خشينة، هذيك مش نروح بها، حطيتهم في الظل هنا باش نحرر مشوتي باه. مش نزيد نرمي رميتين كان فما مص خشين ولا نمشي نرتاح شوية تحت نخلة، نشوف حشانة هكا مزيانة، مازالت الشمس هاكي، نرتاح شوية، من بعد نقشر الحوت متاعي، من بعد نعمل مشوتي. جبت معايا كل شيء، كل شيء. Donc تابعوني لاخر الفيديو باش تشوفوا المشوي متاعي والجو والفازات. الإبرة في بالي خليتها بحذا ريشة، ريشة يا ريشة، حطيت هكا كي repère صغير باش خاطر حطيتها لهنا، هذه ديما تضيع لي، قداش مرة نمشي نصنهر نضيعها، حتى في بلاصة من بعد نقعد نلوج عليها. بكري حطيت بجنبها الريشة هذه باش ما نضيعهاش. طبعا راني جبت كالونيكا وكروفيت وشوابي. Donc التطعيم الكالونيكا ولا ال couteau مازالت حية راهي، انا جينا نحللها ال coquille وهي تكبش، نحيلها ال coquille نتاعها باش نخلي الكعبات الخشانة. فما صوت وين؟ بكري شفت الزولات لهنا. Donc الكالونيكا تاخذ الكالونيكا هكا، ندخل فيها الابرة، هذه الابرة تبدا حية، تبدا بليدة شوية، ما تحبش تخلص من ال coquille نتاعها. باه نحاولو نسيسوها. Voilà ها كريتها ما جاتش باهية. باه بعد تاخذ fil magique، fil magique ولا fil élastique يقولوا كيف كيف. Voilà بعد نبقى ندور هكا، ندور ندور دور دور دور. Donc اليوم العيد قلت برا نمشي خويا نعمل جوي وحدي، خير لي من الدوارة ومن تشوشيت الراس، هذا كل ما نحبوش الحقيقة. كل انسان يا خويا جو، انا ما نحبش تشوشيت الريوس ولا واحد الذبيحة واحد، كله ما نحبوش. نشوف انا برشا صحابي يبدا مصور مع راس علوش، يا خويا امورك باهي. هذه كعبة الكالونيك هاكي عمرتها مش نحطها في الصنارة. Donc اخر رمية حطيت ال canne à pêche ومش ننظف المشوي بتاعي، شوابي كروفات والكالونيك couteau. ال couteau راهو من غلال البحر، اخر مرة مش نعاودها، راهو من غلال البحر ماهوش دود. عايشكم. Donc ال couteau وريتكم في فيديو اخرى كيفاش طريقه الصيد نتاعو وتنظيفه وشنو نجمو نطيبوه. مش ننظفهم، قعدوا لي 6 كعبات، نظفهم هوني في الماء. في شيء الكروفات مش نظفه شوية بالماء زاد. جبت برشا كروفات انا، مش نظفه بالماء، مش نقشر الحوتات. تو شقولكم في الجو؟ بلاش قولكم في الجو مع visite كركينة. ها اليوم العيد، راهو اليوم العيد، وقت تشوف نصور وحدي بالتليفون وعامل جو، عامل شيخة، عندي شيخة في مخي هوني. كي نجي للبلاصة هذه نشيخ نشيخ. باهي، الشوابي هذا شوابي جويد، راهو جويد على الاخر. مرة فاتت كليتو كله اخويا، ما عجبتكمش الفازة. هون باش نحيلو عينيه. هذه عينه الاولى، هذه عينه، هذه عينه الثانية، هذه فمه، ها فمه لهنا، لازم تنحيها حتى بيدك هكا. هذه فمه، ها هذا القلب متاعو، القلب متاعو. باش نحيلو شكارة متاع الحبار، l'ancre متاعو. هذه شكارة الحبار، هاك سياسة هكا بشوية خير ما تتنقب. هذه شكارة الحبار، هذا يعملوا بها sauce noire في ايطاليا. ماني المرة فاتت كليتها في الفيديو وفما ناس وصلت سبت لي امي خاطر كليتها الطرف هذا. هذاك راهو يتاكل ويعملوا به sauce noire في ايطاليا، واسألوا عليها، اسأل ال ChatGPT ولا اسأل جوجل، d'accord. ها مش كامل نظف الشوابي ونقشر الحوتات. طريقة التنظيف سهلة راهي، فيها شيء بالسكينة، ها ما فيها شيء. غير توا كعبة الحوت شاحت شوية، مش باهي كي تشيح، مش باهي. باهي، donc باش ننظف الحوتات ونمشي نشوف حشانة، حشانة معناها نخلة كبيرة، نركش تحتها ونشعل كانوني ونعمل مشوتي نهار العيد، جوي احلى جو. Donc هذه كعبة سفاف، سفاف معناها كعبة وراتا جويدة، قاعد نظف فيها هيك الخشومة. المرة فاتت قالوا لي كيفاش ما تنظفش الخشومة؟ يا ولدي راني منقرقنا، رانا منقرقنا، راني منقرقنا، معناها normal نخلي خشومة فلوكة، فلوك حوتة بالخشومة بتاعها. هاي الخشومة تنحات، هاوكي هيك الخشومة، فهمتني؟ راهو راني قرقني، راني قرقني. هذه نقولوا لها orate، بالطليان اسمها orate، بالفرنسي اسمها dorade، بال anglais في بالي cyprine اسمها. هيدا جملة في تونس العاصمة يقول لك ورقة. تو هذه ورقة؟ هذه ورقة يا صاحبي، هذه ورقة، une feuille معناها. يقول لك جراف هو في تونس، ورقة خشينة يقول لك جراف. هاي سيدي مش كامل ننظفهم وننطلق نعمل مشوتي، نعمل مشوة عالمية. Donc مش ننظفهم تو بشوية ماء وننطلق. ها من بحره يا صاحبي، من بحره. كعبة سبارس، وهذه علوش العيد، علوش العيد باش نروح بيها للدار، نروح بيها للدار نعمل بيها فطيرة سمحة. يا سيدي برا، خلينا ننطلق. Donc اخترت الحشانة هذه. حشانة كيما قلت لكم هي نخلة تبدا هكا فيها برشا، متفرعة برشا، معناها ريتها فما قل شيء أربعة خمسة نخلات معناها بجنب بعض. نقولوا احنا هوني حشانة. هاوكا قعدت في الظل، هذايا مش نعمل كانون هوني هاكا. ها هاو هذا الكانون نتاعي، شعل كانوني ركع اموري ونعمل مشوتي. هو تشعيل الكانون صعيب شوية الحقيقة. Heureusement بدا يشعل. الحلفة خضرة خضرة، ان شاء الله يشعل. Voilà، هاي يشعل الكانون نرمي مشوتي. اي فما شكون غادي؟ فما الزولات غادي، ما حبيتش نمشي بعدين، ما نعرفهمش زايد. فهمت احد لهنا نزل بيدي يعني. هاي c'est bon، هاي خلينا نرمي مشوتي. هاي او شعل الكانون، جو احلى جو. Donc بديت بالشوابي، مازالت الكعبة هذه. اول حاجة بديت بالشوابي، برا نحط الحوت، برا نحط الحوت، كعبه حوت. برا نحطو كعبه اخرى، علاش نضيع في الوقت؟ نديرو كعبه اخرى، كعبه صبار، هاي برا كعبه صبارس. والنار قوية، لازمني تك تك راهو. نحطو كعبتين couteaux، هاي couteau مازال حي هذا، راهو مازال حي. Bon مش نقص شوية على التصوير خاطر مش تحرق لي الحوت. هاي سيدي، crevettes، couteau، شوابي، وراتا وراتا، سبارس، couteau، شوابي، كروفيت. هذه الطاولة نتاعي، على غالب ما لقيتش حاجة نحط عليها، لقيت الحجر هذه قريبة. تو باش نحط لهنا، واحد يسمي بسم الله وياكل على روحه. هذوما des situations extrêmes. باش نلوج على طاولة، كرسي، couvert. هذه هي ال situation، هكا لازم تتعامل معها كيما هي. Donc باش نذوق الشوابي. باي باي باي. شو هاك البلاصة شو؟ كعبة couteau هاكي. ها هاي هذا الدود، هذا أبن من الشوابي. هذا الدود الدود. هاي سيدي هذه الطاولة بتاعي، شوابي، كروفيت، وراتا، سبارس، couteau. مازال الكروفيت هوني راهو، مازال باش نكملو كل. هاي خلينا نفطر على روحي ونرجع لكم بعد. هاي كعبة الوراثة باش نذوقوا مع بعضنا كعبة الوراثة. بالطبيعة تو ماهوش وقت مشميش واحد. تو كل السبولة السبولة وطيش الباقية كاو. هذه كعبة الشوابي طابت، طلعتها تو من الكانون اهو. هاي فحمة، هاي فحمة. هاي سيدي، فما proverbe قالوا قبل راجل كبير من العطايا، معناها هذا تقعد تاريخ تاريخ. يحكي لولده هما بحرين في الدماسة، ولده قاعد ياكل في الريوس نتاع الميلة. الناس ياكلوا في الذيول وياكلوا في اللحم وهو مش في الريوس. غزر له كي مناكش، قال له كل الذيلة يا ولدي إن في أكل الرأس لمضيعة للوقت. الله يرحمه، هو راجل كبير توفى. وهذه ال proverbe هذا يعرفوه برشا عطوية. كل الذيلة يا ولدي إن في أكل الرأس لمضيعة للوقت. هاكا من بحره، راه من بحره. ها سبولة سبولة تو وراتا من قرغنا وراتا تصيف راهي تعمل كيف راهو. صحيح في الخريف خير، أما حتى في الصيف بنينة راهي. هذا الذيل بالطبيعة نجم تعمل هاك. هو العيد الكبير، هذا هو العيد الكبير. هذه كعبة شوابي جويدة على الاخر، القلب بتاعها مازال هوني، donc هاكا نحيته طيش عليه، نحيت لها فمها باش ناكلها كيما المرة اللي فاتت بندادة نتاعها. ها باي باي يا بابا يا ماما. ال couteau، الدود الدود، الكالونيكا اللي ماهوش مصدق اللي هو fruits de mer اموره يا خويا. ما عادش نحكي معاكم جملة. هذايا راهو fruits de mer وبنين يعمل كيف راهو. هاي كعبة أخرى مالح من بحره فرشك مازال حي، راهو طيشته على الكانون وهو حي. كعبة سبارج كليتها. هاي هاو الدود، هاو الدود، هاو الدود. ها هاي كعبة دود أخرى. هذوما كعبات الكروفات مش نمشي ناكلهم في نابل. ايه في نابل توا، مش نمشي لنابل توا، ربع ساعة نكون في نابل، حمامات نابل. نوصل لنابل ونرجع لكم بالفيديو. شوابي. هذه الجبة نقولوا لها، الجبة نتاع الشوابي. شطار طياب راهو، معناها saignant مروب. كعبة كروفيت. ما حبش تخشر بالكدا، ما يسالش عادي، حتى بقشور، ها بالقشور محسوب. باهي c'est bon، مازلت والله شبعت، مازلت لك زوز كعبات ورات. هذه صغيرة شوية، فحمة كيف فحمة. هذه الكرش كليتها كلها شوك، ونحيد الشوك هاكا كيما شفت، بدات شوكة صغيرة. والله شبعت الحمد لله يا ربي، الحمد لله. باهي كملت مشوتي، و هذايا مش ناز ناكلو في نابل ولا في وين ما تحبوا، نابل توزر تطاوين، تو نوريكم بعد وين بالضبط. الكانو هذايا الفحم مازال يشعل، donc جبت شوية ماء بحر، معناها ما يصيرش تخلي فحم يشعل في الغابة، نجم في جرتك يصير حريق ولا حاجة. voilà هذه الدبوسة زادة ما نطيشوهاش، نحاولوا نروحوا بها، تو نحطها في ال sac à dos. voilà انا انطلقت وين. يا سيدي هزيت matériel ي، canne à pêche وال sac à dos وال crevettes وعلوش العيد خليته لهنا، مشيت الدرج من بعد جاب ربي تفكرته، علوش العيد خليته هوني. اش قولكم؟ اي كعبة لوراتا اللي طلعتها خليتها هوني تحت النخلة ومروح، لا باهي لا ولا باهي. جاب ربي ما بعدتش 3-4 دقائق max هكا. اي خلينا نمشي نلابل توا، اوكي نمالة في يدي. donc طريق العودة للمنزل. ها البلاصة هذه صورتها في المشي وانا ماشي، شفتوا الماء وين وصل، اوصل الماء وين وصل، وين الفلوكة هذيك اللي صورتها بكري، الماء وصل لهنا، هاو كان مبلول حتى لهوني، حتى لهنا. توا شوف niveau الماء وين رجع. هنا ما يعبر عنه بالنزحة، تو قاعد ينزح، مازال ينزح راهو. marée basse و marée haute. هذه الرشاش نتاعي، هذا شوية قلوب باش نقرو في نابل ولا في توزر. هذيك كعبة الوراطة معلقة في ال sac à dos. هذيك شليكتي، شو شليكتي هذه تساعد لهنا خاطر برشا حجر وبرشا شوك، تساعدني بالباهي الشلاكة، الشلاكة نتاع الشتاء هي، ما تساعد بالكدا. وتعبت راهو، قاعد نمشي توا مش بس بالساقين، نمشي بالقلايب وبرا. الحمد لله القلايب لاباس، اما مبيل على الاخر، مبيل بشكل غريب، بالقلايب وبرا نمشي هاكا مقلوب. والله مشوى عالمية، مشوى عالمية، مشوى عالمية مع visite قرقنة. ان شاء الله يا خويا ما نكونش ثقيل الظل الظل، ان شاء الله ما نكونش ثقيل الظل، ان شاء الله نكون نشيخ فيكم هكا فيديوهات هكا. انا ما نكذبش عليكم، بديت نعمل في des vidéos هكا كل شيء، ما نحبش نعمل حاجة مصطنعه و montage audio. فما شكون نشوفه مثلا على اليوتيوب، surtout على اليوتيوب، يصور من بعد يعمل montage audio بخلاف الفيديو، انا في الدار وكذا. انا ماذا بيا كل شيء على الطاير هكا، à l'improviste، كل شيء تلقائي، فهمت. نعرف فما شوية صوت الريح توا يقلق parasite. ان شاء الله في المستقبل ناخذ شي ميكروفون. نعرف فما برشا صوت ريح توا، mais هذاك الموجود pour le moment. توا ماشي النابل، ماشي النابل توا على الساقين، ماشي النابل، نابل متاع قرقنة. لا يعني قريب نوصل توا. ولا بيلت تعبت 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 حتى نوصل للجزيرة هذه ونوريكم فاش شازز انا توا. بيلت يا معلم، بيلت شنو ولا بيلت. نهار عيد واحد. اوف هاكا heureusement توا الماء نازح. donc وصلت لهنا، البلاصة هذه تعجبني برشا، تضاريس غريبة جدا ومع ال coucher de soleil. هاك هبطت الشلاكة متاعي، canne à pêche هاك القلوب، قلوب كروفات، هذا قلوب كروفات. ولقيت هذه باش نقعد عليها، باش نستعملها ككرسي. هذه كعبة الوراثة. طيب خلينا نرتاح شوية، خلينا نرتاح شوية، والله تعبت تعبت. به الجزيرة هذه جزيرة صغيرة صغيرة برشا، كي يملى البحر ما عادش تظهر هي déjà. صورتها في فيديو اخر قبل، في الخريف. جاتني الوقت هذاك تشبه خريطة تونس برشا. bon حتى توا تنجم تشبه شوية، هاك الخرجة على اليمين هذيك كيما نابل. علاش قلت لكم انا ماشي نابل؟ هذيك الخرجة كيما نابل، الخرجة اللي تحتها كيما الخرجة متاع صفاقس. هاكا كي نقرب لهنا شوية ممكن لا. donc نابل تحت صفاقس، تحتها مدنين، للغرب تلقى توزر وقفصة، قبلي تطاوين. هاكا وين ال chambre à air هذاك؟ مش نقرب شوية. bon تقرب شوية تفسد هي، ما عادش تولي تشبه خريطة تونس. لكن في الفيديو الأخرى اللي صورتها في الخريف، أوضح بياسر، معناها تحسها بالرسمي تشبه خريطة تونس برشا. ممكن بفعل المد والجزر وكذا تبدلت شوية. donc أنا باش نهز كعبة الكروفات، الكرسي نتاعي، chambre à air هذاك، chambreur ولا chambre à air كيف كيف، نمشي نختار بلاصة مزيانة. أنا حبيت نمشي لنابل، donc مش نمشي لنابل، ماهيش بعيدة برشا. donc أنا دخلت لتونس عن طريق تطاوين، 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 مدنين، زرزيس، جربة، قبلي، قبلي، توزر، قفصة، سيدي بوزيد، قابس، صفاقس، قرقنة، الساحل كله، سليانة، جندوبة، كذا، تونس غادي. انا باش نعمل كعبات كروفات. كعبات الكروفات حطيتهم لهنا، شبعت خاطرني بصراحة شبعت مع كعبة الوراثة. حبيت juste نوريكم الجزيرة الصغيرة هذه كيفاش بالرسمي راهي تشبه خريطة تونس برشا. باش نزيد نوريكم شوية مناظر هكا مزيانة ونقصد ربي نمشي نروح. donc هذه الجزيرة اللي كنت فيها أنا توا، اللي اصطدت فيها. هذيك الخرايب، موتوري déjà غادي انا مقابل ال poteau، فما poteau هاك مقابل ال poteau ال moteur نتاعي. هذايا عصفور جاب حذايا. وهذيك القراطن هاك apparemment ماشي القراطن هو العصفور هذاك، هذيك القراطن غادي. لا لا سامحني، هذيك النخلة، النخلة هاك القراطن هاك، انا غلط، القراطن غادي هاك، كبرت القراطن هذول. سي انا ما عادش مركز جنبك، تعبتك هاو. donc احنا في بنزرت توا، donc احنا في بنزرت توا، بنزرت، بنزرت. من بعد فما تحت بنزرت. ايش فما الكيف هكا جندوب، زغوان، زعما زغوان، سليانة، قروان. ماشي في ال centre انا توا، لا على الشمال لا على الشرق لا في الغرب. قروان، سيدي بوزيد، نجبد هكا شوية جابس، نعمل هكا قفصة، توزر، يقبلي، زرزيز، مدنين، جربة، تطاوين. هذه اخر نقطة في خريطة تونس. اخر مرة خلينا نمشي نهز كعبة الوراطة والكروفات. donc هذه تطاوين، باجي مدنين، لهنا قبلي، لهنا قبس، صفاقس، قرقنة، جربة عديناها، توزر، قفصة، قصرين، كيف، جندوبة، بنزرت، تونس، نابل، لهنا الساحل، مهدية، مستير، سوسة، قروان. هكا هو انا دخلت بعض. donc ان شاء الله الفيديو نالت اعجابكم، ان شاء الله الرحلة عجبتكم. الحقيقة الامكانيات انا نصور بتليفون هكا تشوف، ما لا عندي لا ميكرو ولا حتى شيء. donc الصوت مش تقول لي الصوت مش واضح، فما صوت نتاع الريح، parasite نتاع الريح وكذا، صحيح عندك حق، لكن نصور بتليفون. voilà، ان شاء الله الفيديو تنال اعجابكم، ان شاء الله الرحلة عجبتكم، ان شاء الله المشوى عجبتكم، ان شاء الله البلاصة تكون عجبتكم. وديما احلى قرقنة واحلى جو مع visite قرقنة. وتفرجوا في الفيديو، وان شاء الله في فيديوهات اخرى وكا، وان شاء الله عيدكم مبروك.